يا مرحبا ترحيبة تنبع من أعماق الضمير، ترحيبة قدر ووفا لضيوفنا في حلهم، ترحيبة لا تجعد بالضيفان والجمع الغفير، يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها في حلة حزام السعد بالفعل والاسم الشهير. ابن عتي قال لي صعيبات الامور يحلها، ريف الخوي والضيف والجيران بالخير الكثير، حاز المراجل والنعم قسمه وهو كفو لها. ترحيب الادج عيد بالضيفان والجمع الغفير، يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها. يا مرحبا ترحيبة تنبع من أعماق الضمير، ترحيبة قدر ووفا لضيوفنا في حلها، ترحيبة لا تجعد بالضيفان والجمع الغفير، يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها. ترحيبة لا تجعد بالضيفان والجمع الغفير، يقولها شيخ القبيلة والقبيلة. ترحيب أكبر من حضن واصدق من السيف الشطير، واسكى على الأنفاس من ريح الورود وفلها، وعظم مني من التقي واجرى من لسان السفير اللي يمثل دولته بين الدول ويجلها. ترحيب لا تجعد بالضيفان والجمع الغفير، يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها. عد الفروق اللي تقادح فالمخيل من عصير، وعداد تجعيد بالضيفان والجمع الغفير، يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها. في حلة حزام السعد بالفعل والاسم الشهير، ابن عتي قال لي صعيبات الامور يحلها، ريف الخوي والضيف والجيران بالخير الكثير، حاز المراجل والنعم قسمه وهو كفو لها. ترحيب لا تجعيد بالضيفان والجمع الغفير، يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها. والضيف له حشمه وله قيمه وله قدر كبير، وله الكرامة فالحلال اللي يظل ظلها، والجار له حسن الجوار وكل ستر وكل خير، ونزل ندمح زلته من طيبنا ونزلها. ترحيب لا تجعيد بالضيفان والجمع الغفير، يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها. خوينا ما يشكي الضده ولا الامر العسير، على النقا والعز في دق العلوم وجلها، عاداتنا واسلومنا في الوقت الاول والاخير، غصب عن انفس الضعوف اللي تزايد غلها. ترحيب لا تجعيد بالضيفان والجمع الغفير، يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها. يا مرحبا ترحيبة تنبع من اعماق الضمير، ترحيبة قدر ووفا لضيوفنا في حلها، ترحيبة لا تجعد بالضيفان والجمع الغفير، يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها. ترحيبة لا تجعد بالضيفان والجمع الغفير، يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها. ترحيب أكبر من حضن واصدق من السيف الشطير، واسكى على الأنفاس من ريح الورود وفلها، وعظم مني من التقي واجرى من لسان السفير اللي يمثل دولته بين الدول ويجلها. ترحيب لا تجعد بالضيفان والجمع الغفير، يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها. عد الفروق اللي تقادح فالمخيل من عصير، وعداد ما يسهم رعدها والذعول تهلها، وعداد من كبر وصل من كبير ومن صغير، حسب الشريعة والسواير للعباد ودلها. ترحيب لا تجعد بالضيفان والجمع الغفير، يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها. في حلة حزام السعد بالفعل والاسم الشهير، ابن عتي قال لي صعيبات الامور يحلها، ريف الخوي والضيف والجيران بالخير الكثير، حاز المراجل والنعم قسمه وهو كفو لها. ترحيب لا تجعد بالضيفان
لها شيخ القبيلة والقبيلة كلها. والضيف له حشمة وله قيمة وله قدر كبير وله الكرامة في الحلال اللي يظل ظلها. والجار له حسن الجوار وكل ستر وكل خير ونزل لندم حزلته من طيبنا ونزل لها. تلحي بلادج عيد بالضيفان والجمع الغفير يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها. شيخ القبيلة والقبيلة كلها. ترحي بلادج عيد بالضيفان والجمع الغفير يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها. يا سلام الله سلام من يشعش نوره. يا سلام الله سلام من يشعش نوره. مثل برق الحياة فالظلام الطامي. مثل برق الحياة فالظلام. يا سلام الله سلام من يشعش نوره. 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 مثل براق الحياة في الظلام الطامي. مثل براق الحياة في الظلام الطامي. مثل براق الحياة في الظلام الطامي. الحياة من ذوي مرضي على أهل الحفل وحضوره. من ذوي مرضي على أهل الحفل وحضوره. لبى والدعوة بعد جاهم العزامي. لبى والدعوة بعد جاهم العزامي. لبى والدعوة بعد جاهم العزامي. ما يغيرنا الزمان لو تدور عصوره. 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 الوفا عاداتنا مع هل المرسامي. الوفا عاداتنا مع هل المرسامي. الوفا عاداتنا مع هل المرسامي. الرياجل المسام ما هو المخبوره. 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 فعلهم معروف من سابق الايامي. فعلهم معروف آل مقبول البيار رجلهم منشورة. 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 فالنواحي كلها من يمن وشامي. فالنواحي كلها من يمن وشامي. قوم عز وحلتهم بالكرم معمورة. واعتبرهم بلقى درع لي وحزامي. كفو. واعتبرهم بلقى درع لي وحزامي. واعتبرهم بلقى درع لي وحزامي. سجلوها في المواثيق صوت وصوره. سجلوها في المواثيق صوت وصوره. آل مرضي يوم جاو للبنا خسامي. آل مرضي يوم جاو آل مرضي يوم جاو للبنا خسامي. آل مرضي يوم جاو للبنا خسامي. مرحبا في حلة بالوفا معمورة. مرحبا في حلة بالوفا معمورة. ردت مثل المطر فوق كبد الضامي. ردت مثل المطر فوق كبد الضامي. كل واحد في الليالي عرفنا دوره. كل واحد في الليالي صفنا بين العرب ما يروح اقسامي. صفنا بين العرب ما يروح اقسامي. ما
مرحبا مرحبا يا خوال السعد، مرحبا الله يحييكم في محلكم، مرحبا مرحبا الله يحييكم كل، مرحبا كل باسمه مرحبا. يا مرحبا ترحيبة تنبع من اعماق الضمير، ترحيبة قدر ووفاء لضيوفنا في حلها، ترحيبة لا تجعد بالضيفان والجمع الغفير، يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها، ترحيبة لا تجعد بالضيفان والجمع الغفير، يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها، ترحيب اكبر من حضن واصدق من السيف الشطير، واسكى على الانفاس من ريح الورود وفلها، واعظم مني من التقي واجرى من لسان السفير اللي يمثل دولته بين الدول يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 سلام ردي على سمو الهضاب، يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 سلام ردي على سمو الهضاب، يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا خاتم يا الرجال الوافية، محمد اللي ما تهب أهلاكم زود، يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 الدوم عيوف أهل النوايا الصافية، يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا مرحبا والسيف عزه بالنصاب، يا لا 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 يا لا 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 يا مرحبا والسيف عزه بالنصاب، يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 والصف واحد ولا شارك فيه،
يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 انتم وحنا كلبونا للصعب يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 في البرد ولا في الليالي الدافية يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يعيد هل الخير من وسق السحاب يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 الأولى والثانية متقافية يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 الله فرجها من بعد طول الغياب يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 حتى نرد البينة والخافية يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا سالم الوادي يسيل من الشعاب يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 تلتفت في حذفة الحذافية
يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 المشكلة لن كان حك الناب ناب يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 تفقد كف الدنيا لذيذ العافية يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 لبعد عن أصحاب اليدين الهافية أحلامك يا ابن عمي سراب يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 ترى القبيلة في المواقف شافية يا لا لا يا لا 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 تحسب انك جايب علم صواب يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا اللي فلوسك داخل صرافية هاي hey.
يا لا لا يا لا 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 تعترف للسيف قطع الرقاب. غنوا. يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 الجرة كسافية عليها السافية. يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 اليديب يلي تسمع أصوات الدياب. يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 الخلك مع السرحان في المشرفية. مثل النجوم الساطعة من يجهل لدى الجعيد. جيتوا على النجس سوي وانتم على جنب الخوي ضلع قوي. جيتوا على قيس الهقاوي سامي خوي الغانمين اللي على تقوى ودين مشرفين تبين في وقت العزاوي. ما يلحق الطيب شكوك مثل الذهب وسط البنوك. سمعت ملوك يروي بها للناس راوي. والنعم فيكم يا رياجيل انت تفيد وتستفيد. يا مرحبا في مرحبا رح من على طيب النبا ومعربا بن وهيل وعود جاوي. ساسه مثبت من هدم ماضي وحاضر من عدم من ذا القدم ومن الكرم عد الرهاوي. والفعل من عصر الجدود قدام حكم بن سعود فوق الشهود فيما مضى والذبعاوي. مثل النجوم الساطعة من يجهل لدى الجعيد.
جيتوا على النهج السوي وانتم على جنب الخوي والعنقوي جيتوا على قيس الهقاوي سامي خوي الغانمين اللي على تقوى ودين مشرفين تبين في وقت العزاوي ما يلحق الطيب شكوك مثل الذهب وسط البنوك سمعت ملوك يروي بها للناس راوي والنعم فيكم يا رياجيل تفيد وتستفيد بيض الله وجيهكم على الرد مرحبا مرحبا الله يحييكم أخوي السامي مرحبا ترحيب المطر الله يحييكم الله يسلمكم ويبارك فيكم ويطول أعماركم يا مرحبا ترحيب تنبع من أعماق الضمير ترحيب قدر ووفاء لضيوفنا في حلاه ترحيب لا تجعد بالضيفان والجمع الغفير يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها ترحيب لا تجعد بالضيفان والجمع الغفير يقولها شيخ القبيلة والقبيلة كلها ترحيب أكبر من حضن واصدق من السيف الشطير واسكع على شيخ القبيلة والقبيلة كلها عد الفروق اللي تقادح فالمخيل من عصير وعداد ما يسهم رعدها والذعول تهلها وعداد من كبر وصلى من كبير ومن صغير حسب الشريف بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي أحسن خلق الإنسان وعدله وألهمه نور الإيمان فزينه به وجمله وعلمه البيان فقدمه به وفضله وأفاض عليه خزائن العلوم فأكمله ثم أرسل سترا من رحمته وأسبله ثم أمده بلسان يترجم عما حواه القلب وعقله ويكشف عنه ستره الذي أرسله وأطلق بالحق مقوله وأفصح بالشكر ما أولاه وخوله سعادة شيخ شمل قبيلة الجعدة الشيخ عايض بن ساير بن عنيبر الجعيد أصحاب السعادة والشيوخ ضيوفنا الكرام نحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا وتحمل في طياتها حبا ووفاء تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام تحية زفها الإسلام وجعل عنوانها السلام فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يعجز اللسان ويقصر البيان ولا يدري ما يكتب البنان ليصف الفرحة ويصف الجمع فلا يدري أبي النثر يبتدئ أم به يختتم وينتهي ويجعل الشعر بين ذلكم فأهلا ومرحبا بكم اختلفت أوراقي وأعلنت أشواقي سابحة في الآفاق رهائن الآفاق إن حبكم باقي في الصدر وفي الأعماق للنفس ترايقي لو علمت الدار بمن زارها فرحت واستبشرت ثم باست موضع القدم وأعلنت بلسان الحال قائلة أهلاً وسهلاً بأهل الجود والكرم أصحاب السعادة والشيوخ ضيوفنا الكرام وها نحن أتينا مشاركين ومباركين في زواج علم من أعلام قبيلة الجعدة ورمز من رموزها إنه الشاعر السامي بن سفر الجعيد والذي امتاز شعره بالجزالة وقوة المعاني وتسامى شعره
في الفخر بالوطن الذي نعيش فيه ومشاركته مع أبناء القبيلة، يشاركهم أفراحهم بأجمل البيوت والقصائد، ناهيك عن مشاركته مع القبائل الأخرى، يشرف محافلهم ويشاركهم بقصائد النظم مفتخرًا بقبيلته أمام القبائل، حتى أصبح سفيرًا للشعر ورمزًا للأخوة والوفاء. فلك منا جزيل الشكر والتقدير، إن قلت شكري فشكري لن يوفيك، حقًا سعيتم فكان السعي مشكورًا، إن جف حذري عن التعبير يكتبكم قلب به صفاء الحب تعبيرا. أصحاب السعادة والشيوخ، ضيوفنا الكرام، خير بداية لكل بداية، آيات من الذكر الحكيم يرتلها على مسامعكم الشاب سلطان بن مسعود الجعيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أصحاب السعادة والشيوخ، ضيوفنا الكرام، تستمعون الآن إلى كلمة ترحيبية بهذه المناسبة من سعادة الشيخ سفر بن حسن الجعيد، يلقيها نيابة عنه الأستاذ عيد بن سفير الجعيد، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أبارك وأهني فارس هذه الليلة ابننا الشاعر سامي بن سفر الجعيد، وقد شرفني راعي هذا الحفل والده الشيخ سفر بن حسن بن عتيق الجعيد بإلقاء كلمته. أرجو ألا أطيل عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمداً يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على من تجلت بنور هديه الظلمات وزكت وطهرت بدعوته البريات. ضيوفنا الكرام من أصحاب فضيلة سعادة شيخ شمل قبيلة الجعدة الشيخ عايض بن ساير بن عنيبر الجعيد، رئيس خامس الهضاب الشيخ غويزي بن طلق الجعيد، الحضور الكرام من شيوخ وأعيان، ضيوف قبيلة الجعدة من شعراء وأدباء وأصدقاء وعوان وزملاء، الحضور جميعا، أحييكم بتحية أهل الجنة، تحيتهم يوم يلقونه سلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم أما بعد، أصالة عن نفسي ونيابة عن الداعين، أقول لكم بلسان كل داع منا، مرحبا ترحيب دون حدود كونه، له بداية بس ما له من ختامي، مرحبا ترحيب دون حدود كونه، له بداية بس ما له من ختامي، قلت بصدق صوت وأنتم تسمعونه فرحتي فيكم تعدت حفل سامي، قلت بصدق صوت وأنتم تسمعونه فرحتي فيكم تعدت حفل سامي. نعم إجابتكم دعوتنا وتشريفكم لنا بالحضور
أدخلت علينا السرور، وفرحتنا بها تجاوزت فرحتنا بزفاف ابننا، وفقه الله وتحقق له دعاء المصطفى صلى الله عليه وسلم. حفلنا الكريم المقام أكبر من المقال، والمكان أرحب مما يقال، وما يداخلني ويختلج في صدري لا أملك ما أعبر لكم عنه من كلمات أو جمل، حتى لو كنت شاعراً ملهماً أو خطيباً مفوهاً، مني ومن سائر معازيبكم لكم من الترحيب أكمله، ومن الود والتقدير أجزله. الحضور الكرام، هذه الليلة التي اجتمعتم فيها من جميع قبائل وأطياف مجتمعنا السعودي الكريم، وكأنكم أبناء رجل واحد، هي إحدى دلائل التكاتف والترابط الاجتماعي والأمن والأمان التي نعيشها في مملكتنا الحبيبة. نسأل الله أن يديم علينا ذلك، فبشكر الله تدوم وباستغفاره تقوم. نسأل الله لقائدها خادم الحرمين الشريفين ملك الحزم دوام التوفيق والسداد، ولولي عهده وولي ولي عهده وحكومتنا الرشيدة رعاية من الله وتبصيرا. فيما يعود بالنفع على الوطن خاصة والأمتين العربية والإسلامية عامة، الحضور الكرام مرحبا بكم. ليلتي ليلة سعيدة، وفرحتي فرحة أكيدة، لا تحددها وريقات الجريدة، لا أحددها بأبيات القصيدة، أكثر فرحتي فيكم تعدت حفل سامي، أكثر فرحتي فيكم تعدت حفل سامي، أكبر من تحياتي وفائق احترامي. سأكرر وأكرر وأكرر، مرحبا ترحيب دون حدود كونه له بداية بس ما له من ختامي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب السعادة والشيوخ، ضيوفنا الكرام، يتفضل الآن سعادة شيخ شمل قبيلة الجعدة الشيخ عايض بن ساير بن عنيب الجعيد بإلقاء كلمة بهذه المناسبة، فليتفضل مشكوراً. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أشرف معلم وخير من تكلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالإصالة عن نفسي ونيابة عن مشايخ وأعيان وأفراد قبيلة الجعدة، يسعدني ويشرفني الترحيب بضيوفنا الكرام الذين شرفونا بحضورهم هذه المناسبة العزيزة على قلوبنا، مناسبة زواج الابن الشاعر السامي سفر الجعيد، شاكرين ومقدرين لهم تلبيتهم للدعوة وحضورهم، كما يسعدني أن أقدم أجمل التهاني إلى الشيخ سفر ابن حسن الجعيد بمناسبة زواج ابنه السامي، كما أقدم أجمل التهاني إلى الابن الشاعر السامي الجعيد بمناسبة زواجه، وأقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير، راجياً من العلي القدير أن يوفق الجميع
لما يحب ويرضى، متمنين للابن الشاعر السامي التوفيق والنجاح في الحياة السعيدة. أيها الإخوة الأعزاء، ضيوفنا الأكارم من المشايخ والأعيان والأفراد والأحباب والأصدقاء والجيران والزملاء، نقول لكم مرحبا ترحيب المطر. أما فارسنا لهذه الليلة فهو الابن الشاعر الرمز السامي الجعيد. نحن نقول له: يا السامي، نحن فخورون بك وبشعرك وبتمثيلك للقبيلة في جميع الاحتفالات التي تحضرها، كما نحن فخورون بزملائك الشباب الشعراء الذين يمثلون قبيلتهم، شاكرين ومقدرين لهم ومتمنين لهم التوفيق والنجاح. أيها الحفل الكريم، أكرر الترحيب بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب السعادة والشيوخ، ضيوفنا الكرام، قصيدة شعرية للشاعر عيد بن جابر الجعيد، فليتفضل مشكوراً. يا سلام الله سلاماً يزيد النور نور، التحية فول القافية نختارها، من هجوس الشاعر اللي قصيده ما يبور، عملة مثل الذهب غالية مسعارها، ينحت بيوت القصايد مثل نحت الصخور، ندر تبهر عقول البشر وافكارها، ما يجيب الا الدرر من عميقات البحور، ولا قطف من كل شجرة يكود ثمارها، شاعر مثل قبيله وله بمعذور، فالمواقف دونها رمزها وشعارها، سم ولاد جعيد قوما يفجون النحور، لا تلو صم الرمك ثم ثار غبارها، سم ولاد جعيد قوما يفجون النحور، لا تلو صم الرمك ثم ثار غبارها، بل حمية دمهم ساعة لازم يفور، لابتن وقت الشجاعة تبيع أعمارها، ضيفهم يلقى الكرم، جارهم يلقى السرور، في ذراهم جيرة ما اشتكت من جارها، والخوي ما يلحق عندهم ضده جور، قيمته ما بينهم ما نقص مقدارها، من عتيبر وسلمجاد وافين الشبور، ما يكف الرجال اللي ورا الطايلات انظارها، من عتيبر وسلمجاد وافين الشبور، الرجال اللي ورا الطايلات انظارها، سطر التاريخ عنها على مر العصور، ما يكفيها عن اطوالها وقصارها، قلتها والعذر ممنوع في بعض الامور، في محافل عزوة ما تضيع أشوارها، مرحبا ترحيب يرضي على كل الحضور، بالضيوف اللي يزيد الشرف محضارها، عن ذوي مقبور ربعي مذخير الصقور، الحرارة اللي على النايفات وكارها، مرحبا ترحيب يرضي على كل الحضور، بالضيوف اللي يزيد الشرف محضارها، عن ذوي مقبور ربعي مذخير الصقور، الحرارة اللي على النايفات وكارها، من عزات الاد خاتم وسيعين الصدور، الهضاب اللي زمنها مباح اسرارها، من عزات الاد خاتم وسيعين الصدور، الهضاب اللي زمنها مباح اسرارها، عزوة يبقى فخرها الى يوم النشور، ما تزعزع ظروف الزمن واختارها، والله اني في مكارم بني عمي فخور، افتخر في ربعي كبارها وصغارها، جيت والليله لها في انشراح الصدر دور، ما يوقف للمهمات غير كبارها،
في فرح سامي عسى ايامها افراح وسرور بس سعاده صافيه ما يشوفك دارها والسلام اختام وازكى صلاه من الشعور الصلاه اللي على المصطفى تكرارها. سلام عليكم. اصحاب السعاده والشيوخ ضيوفنا الكرام، قصيده شعريه للشاعر حزام بن منير الجعيد، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله عند من حياكم، ومرحبا بالجميع. نبارك لفارس وبدر هذا المساء، وخير ما يقال في مثل هذا المقام بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. قبل قصيدة المشاركة استاذنكم ببيات مبروك يا سامي عسى الله يهنيك، مبروك يا سامي عسى الله يهنيك، وتعيش ما باقي من العمر سامي، ويعيش راسم بالشكاله ومربيك، ابوك درعك محزمك يا حزامي، ما خابت اماله وهقواتنا فيك يا حايز من المجد راس السنامي. صلوا على النبي. انت شافي وسط صدري من الفرحة مخيل، وحن رعد القوافي وبارقها سرى، واستهل الفكر بالشعر والقاف الجزيل، وسالت شعاب القريحة وواديها جرى، والله انه ما بقي بعد هذا الليل ليل من درى يخبر من الناس شخص ما درى، والله انه ما بقي بعد هذا الليل ليل من درى يخبر من الناس شخص ما درى، ليل غير عن الليالي ولا مثله مثيل، المعزة والسطر والفرح فيه خشرة، ليل تاريخه وسام وفخر واكبر دليل، اجتماع كابر الناس والله اكبر في حفل سلاي للمجد والسيف الصقيل، شايب بطيب والنعم دايم يذكر، الكرم والجاه والجود والخلق الفضيل، والحجاج المسفل للنشامة والذرى، والشجاعة لحتم الزند في خشم الفتيل، وهيبة توقف عدوه مواقف الزرى، اسمني نومس اسمني نومس وفعلني نومس كل جيل، سيرتني يدري بها اللي كتب واللي قرى، واشهد انه ما خضع غير للرب الجليل، واسمه يزلزل الياقيل سنجار وكرى، بنعتي قال لي من المهد لا يوم الرحيل، محتكر سوق المراجل في بيع ومشترى، بنعتي قال لي من المهد لا يوم الرحيل، محتكر سوق المراجل في بيع ومشترى، يا عسى قبره من الوبل يسقيها المسيل، ويا عساه في ظل ربي نهار المحشرة، الأصيل يعيش ويموت في دنيا أصيل، والكف وربعه بفعله وباسمه تفخرة، والنعم في ابن عتيق المسمى والسليل، مكسبه والنعم لا حل طاريه وطرى، تستحق ونعم يا بن حسن راع الجميل، من مشايخ من عوارف من مشايخ من جبر من عوارف وشعرى، بالنيابة عنك في ساحة الحفل المهيل، أتقدم وأعلن بطول صوتي وجهرى، أعلن الترحيب للضيف بالصوت الطويل، مرحبا باللي حضر من عواني وقصرى، مرحبا ترحيب يصعب على لسان البخيل، مرحبا ترحيب نيفوح مسك وعنبرى، مرحبا وعداد ما خالت العين المخيل، وعد من لباب مكة
وطاف وكبره مرحبا رحب مذاقه وطعم سلسبيل باسمي وباسم القبيله مشايخ ومرا مرحبا والله يتمم المنشبره طويل صاحب صدره من الطيب والود انفرى سامي الليل المراجل ولطالة عميل خطوته فالطيب قدام ما ترجع ورا عن مقامه ما للأعذار والصدى سبيل لو بسوق العذر وادري انه يعذر لو مقامه من ورا حد سلوى والجبيل عندي اقرب من وسط جده اليم القرى الف مبروك لحفله عسى عمره طويل والله يهنيه والبيض لاسمه تنشر سلامتكم. اصحاب السعاده والشيوخ ضيوفنا الكرام، قصيده شعريه للشاعر محمد بن عبد الله الجعيد سنجار. ننزل على قاف من الوسم مرعاه ومحلى البيوت حروفنا عنه شدوا الله يا نون ركز وانتثر ماه خمسة ليال ولا وقف بارق النو قام يتقافى يوم ربي نواناه من مشرقه إلى مغربه مغلق الجو أخذت هوجس وطرق البيت بغناه واللي يجيب غناه يا هاجس يسو ماني من اللي لا كتب بيت يمحى شعار هذا الوقت واللي طلعوا تو الشاعر اللي يترك البيت في خباه أفود من اللي يطلده مخرم الدو يا أهل المكان اللي قليل حلاياه اللي عليها الناس من شانهم جو أهل الدلال اللي على النار مركاه من خلقة الدنيا ما يطفي لهم ضو يا أهل المكان اللي قليل حلاياه اللي عليها الناس من شانهم جو أهل الدلال اللي على النار مركاه من خلقة الدنيا ما يطفي لهم ضو يوم السنين الماضية والمثاراه كل تناقل فعلهم يوم سووا كم راس حول من مكانه الماطاه بسيوفهم وعلى اللقامات ذروا رجالهم إليا نزل موقع أحياه كل يدله للعرب كان مروا ناره وعملاته وكبشه ومبناهم ما تغدوا فيه ولا تعشوا ناره وعملاته وكبشه ومبناهم ما تغدوا فيه ولا تعشوا وأنا محب البهرجة والمباهاه وقلت الصحيح اللي به الناس عدوا مبروك يلي تفعل الطيب يمناه جعل الليالي فيك ما تورد السوء حبيت أبارك لك وشارك هل الجاه ببيات لو الربع بالقول سدوا وتلا كلامي مثل ما قلت مبداه محل البيوت حروفنا عنه شدوا أصحاب السعادة والشيوخ ضيوفنا الكرام، قصيدة شعرية للشاعر محمد بن معيوض الجعيد، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومساكم الله بالخير جميع، وحياكم الله عند أهل الحفل وباسمهم وباسم الشيخ عايض بن ساير شيخ شامل قبائل الجعدة، في حفل أخوي العزيز الغالي الشاعر سامي بن سفر الجعيد، والله يوفقه وييسر أموره. أقول لك ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. يا هاجسي ما بين مبدأ وميعاد، يا هاجسي ما بين مبدأ وميعاد، باب يسد وباب يطيب نوده حان الوعد، معاد لي صدق مقعاد ومن غاب محد راح يذكر وجوده. حان الوعد معاد لي صدق مقعاد ومن غاب محد راح يذكر وجوده، في لازمي والكفو عن لازم اهذاد ولا طاب من يبدي الربع صدوده. في لازمي والكفو عن لازم اهذاد ولطاب من يبدي الربع صدوده،
أبوفي وعزمي يبا يقطع الماد والفافي فعوله تتمم وعوده. أبوفي وعزمي يبا يقطع الماد والوافي فعوله تتمم وعوده. في محفل اللي بالكرم والوفازات ابن عتيق اللي يوفي عهوده. حسن وكل بالمواقيف قد شاد النعم قسمه والفعايل شهوده. حسن وكل بالمواقيف قد شاد النعم قسمه والفعايل شهوده. الطيب يبقى لو يموتن الاجساد والكفو محدم راح ينكر جهوده. ودخره سفر نهجه على نهج الاجداد زيزوم تقدح بالمواقف زنوده. من المراجل في رصيد الوفافات يوم الردي يوم الردي جمع الردى كل فوده. من المراجل في رصيد الوفافات يوم الردي جمع الردى كل فوده. من عزوة قروم المواقف والأمجاد الأد خاتم والفعول محمودة. من عزوة قروم المواقف والأمجاد الأد خاتم والفعول محمودة. قوم بدوا بالطيب معروس الأشهاد يوم العلا ما كل قرم يروده. قوم ليا من صار فالدعوة عناد هيبتهم ترد العدو في حدوده. روس انتقاد احب السطر قدحة ازناد ترهي على الماقف بعزم وتسوده. قوم ليا من صار فالدعوة عناد هيبتهم ترد العدو في حدوده. روس انتقاد احب السطر قدحة ازناد ترهي على الماقف بعزم وتسوده. عيال عودا فالزمن ذاك قد زاد وقت عسى الله ما علينا يعوده. يوم العرب حيلة صباح ومهجات واليهجدة قوم تصير مهجودة. يوم العرب حيلة صباح ومهجات واليهجدة قوم تصير مهجودة. ألاد خاتم محزمي عز وسناد ركن البيت عزته من عموده. ألاد خاتم محزمي عز وسناد ركن البيت عزته من عموده. الشيخ عايض لنطرة ذكر الأسياد جبل جبل ما تنتزحزح حيوده. حكمة وطيبة وماقف ودين ورشاد وندون ربعه ما تراخى صموده. استاهل الشيخ عايض لنطرة ذكر الأسياد جبل جبل ما تنتزحزح حيوده. حكمة وطيب وماقف ودين ورشاد ومن دون ربعه ما تراخى صموده. ربعه عيال جعيد حامين الأذوال يوم الكفو روحه فدا كل ذوده. ارماحهم تروى من دمية الأكباد من دومها كم جمع طشة وحشوده. ارماحهم تروى من دمية الأكباد من دونها كم جمع طشة وحشوده. كرامة وسطوات وجيش وشداد وكل جم طيب واردين العدودة. على النقا والوقت لازم الهجهاد وكل رجل يعرف ويش نقصه وزوده. واللي يبي يصيد المطاليق ينصاد ولا ينفعنه بالمداح معبوده. ربعي ذر المسكين راعت وجاد اللي مبيح من زمانه سدوده. هم فزعة المظيوم وهمومه تبادل يا تعزوا فاللوازم سوده. هم فزعة المظيوم وهمومه تبادل يا تعزوا فاللوازم سوده. زبنا الدخيل سيوف نرهاف وحداد وافعالهم تعمل عيون الحسوده. واليوم في محفل حفيد من الاحفاد سامي وريث المجد ترثه تجدوده. جواد ما ياجد من الكرم جاد وضيفه ما يلقى يماري بجوده. جواد ما ياجد من الكرم جاد وضيفه ما يلقى يماري بجوده. يا مرحبا واهلين بضيوف الاجواد غيث بروقه سابقتها رعوده. اللي من اقصى الشرق للغرب
ينقاد غيث المزون اللي الهبايب تقوده يسري يهلوا بين بارق ورعاد حتى هشيم القاع يخضر عوده يسري يهلوا بين بارق ورعاد حتى هشيم القاع يخضر عوده وعداد من كبر ومن طاف وعداد ما يدعي الشيخ التقي بسجوده ترحيب ترحيب يبسط من غل الضيف سجاد الضيف عيد ويا عسى الله يعوده لحشمه وتقدير وعز وقناط والجمر الاحمر يطبخ فيه عوده والجزله اللي متعبت كل نقاد فالمجلس اللي كاثرات وفوده اقولها صادق والافعال شهاد وسكين راع الطيب دوم محدوده المال يفنى للمواجيب ما عاد يوم الفلوس من البخيل معبوده تمت وهذا ختمها مسكن وكاد من شاعر ما يخلف الوقت موده سلامتك. أصحاب السعادة والشيوخ ضيوفنا الكرام، قصيدة شعرية للشاعر مشهور بن هلال الجعيد، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميع، وبارك لأخي سامي سفر، ولا أقول له إلا كما قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم بارك لهم وبارك عليهما واجمع بينهما في الخير. قصيدة بهذه المناسبة. أول بداية ذكر رب ما ينام وتحية الإسلام أول دورها سلام في حفلة رفيعين المقام في الحفلة اللي توشع شع نورها مبروك يا سامي ودايم للأمام وانت هم رجال يوخذ شورها والله يديم أفراحكم وانت محشام وتسعد حياة عارف دستورها ذوي عتيق الرياجيل الكرام تلقى الشحم والهيل داخل دورها نفخر بكم في كل يوم وكل عام والله يوفقكم عداد شهورها وانا من ذوي مرضي رياجيل المهام قد صدر التاريخ عن منشورها نقدم الياجال الجوده خان وعسام والقوم نتعبها ونسد نحورها من عزوة آل جعيد قوم ما الضام معروف الهيلة تغوص بحورها واختام ما قلت صراهم على السلام على شفيع الخلق يوم انشورها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب السعادة والشيوخ ضيوفنا الكرام، قصيدة شعرية للشاعر حامد بن حمدي أنفيعي، فليتفضل مشكورا. الله يمسيكم بالخير جميع، يحييكم عند من حيابكم. الأولى هني سامي وابو سامي وربعه على هالجمع الطيب والحفل المشرف. الثانية مبارك ونهني زميلنا واخونا الشاعر سامي بن سفر الجعيد، ونتمنى له حياة زوجية سعيدة، وندعو له بما دعا به الرسول الكريم عليه أفضل الصلاة والتسليم. بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. على وضح النقى المجرود هبي يا هبوب النود، على وضح النقى المجرود هبي يا هبوب النود، على روض يفوح بريح يشمومه وريحانه، عسى هم ورع وجل حنايا من جزيل جود ويرضي راعي الحفلة ويرضي كل ضيفانه، أبا أبدع من جزيل القاف قاف إن كنها القرهود على كبود الجموع اللي جزل القاف عطشانه، أبا أبدع من جزيل القاف قاف إن كنها القرهود على كبود الجموع اللي الجزل القاف عطشانه، بعد ما جاني الداعي وحدد حفله الموعود حضرت بحشمة الداعي وابوه حشمة اخوانه، بعد ما جاني الداعي وحدد ليله الموعود
حضرت بحشمة الداعي وابوه حشمة اخوانه مثل سامي اليمن دعاني فالطلب موجود على كثر المشاغل والظروف اتعب علشانه مثل سامي اليمن دعاني فالطلب موجود على كثر المشاغل والظروف اتعب علشانه سلام الله سلام يرضي زحول الرجال وزود على نهج الرسول المصطفى والدين واركانه سلام الله سلام يرضي زحول الرجال وزود على نهج الرسول المصطفى والدين واركانه سلام الله على حفل مباديها الكرم والجود على سلم القبائل والكرامة فك بيبانه محله للوفا والطيب وطاله عيال العود حسن جعل الجنان الخضر مثوى له مسكانه محله للوفا والطيب وطاله عيال العود حسن جعل الجنان الخضر مثوى له مسكانه سلاي الراعي الوقفة لجل الكايدات رعود عتيق اللي رجح بالطائلة والفعل ميزانه استاهلون سلاي الراعي الوقفة لجل الكايدات رعود عتيق اللي رجح بالطائلة والفعل ميزانه توارث طيبهم قوم فعايلهم بدون حدود حرار كل منهم للمعالي رف جنحانه محلك يا سفر عامر على طيب النبا والعود وكفك من سخاها يا عريب الساس مليانه محلك يا سفر عامر على طيب النبا والعود وكفك من سخاها يا عريب الساس مليانه كريم ما تسدك ذبحة الحايل عن المفروض ما تظهر عن ضيوفك والكرام كرام ومعانه كريم ما تسدك ذبحة الحايل عن المفروض ما تظهر عن ضيوفك والكرام كرام ومعانه كسبت الفعل الأبيض بسلوم الطيبة يطود وعلى نهجك عيالك كل منهم بان برهانه سلايل من بنوا مجد القبيلة والعزوم بزود هل الصملات لمن خالط البارود دخانه ألا دجعيت وفينا الخصائل محتمين الذودك عمل معتدي لمن رقص للشر شيطانه ألا دجعيت وفينا الخصائل محتمين الذود كعامل معتدي لمن رقص للشر شيطانه على روس العدا مثل الصواعق واشهب البارود وعلى قوم تواليهم نسايم طيب وميانه من عتيبه هل الصيت المشرف والوفا والجود هل المجد الكبير اللي مثبت فوق سيسانه هذا واللي بعدها فالتهاني غاية المقصود نهني سامي اللي كلنا جينا على شانه وسلامة الجيه أصحاب السعادة والشيوخ ضيوفنا الكرام قصيدة شعرية للشاعر عبد الله بن صنهات الذيابي فليتفضل مشكورا السلام عليكم أسعد الله مساكم بارك الله لك يا ابو سفر وجمع بينكم في خير سلام الله على كل الحضور وخاطري تواق وانا المشاهد اهل المعرفه والطيب تواقي قبل تمشي بيقدامي لكم تدفعني الاشواق اشارككم فرحكم وانت مهل المنزل الراقي وليال الجعيد ان قلت بكتم مجدكم باوراق عجزت وما قدرت أحصيه مجد مثل الأشراقي رجال الطيب وابطاله ولا فاصحابنا بواق كسبتوها على وضح النقف الطيب وش باقي هل الفزعة الياهاب الذليل ويبسة الأرياق
هل الفزعه الياهاب الذليل ويبسه الارياك مواقفكم تشرفكم وفيكم هقوه الهاقي سعدكم ما يغيب عن الملل وغابه الاشفاق يا حظ اللي زبنكم يا القروم وربي الواقي عطاكم ربي السمعه وربي يعطي الارزاق رياجيل انت ضد العائله المغرور لا تاقي رياجيل الكرم والطيب والمجوب والاخلاق مزايا لو تعدد هالقصايد ضاقت اوراقي ولو اعدد مزاياكم تسبب لي جهد ورهاق وبالغ في الحكي وزيد به ما هو من اخلاقي وبارك للعريس ويا عسى الله يكتب الاوفاق عسى سامي يوفق هالولي بخير الاوفاقي كتبنا فيك يا سامي من الاشعار مما راك وهذه عادة الطيب على الجزلات سباقي وانا ربعي وانا ربعي ترى الذيبة على من نفس ما خفاك ما عليك مزود وانا ربعي ترى الذيبة على من نفس ما خفاك على طول السنين ودورت الايام خفاقي رجال طيبنا متسلسل وهبه من الخلاق سوات الشجرة اللي عرقها يشرب من الساقي اليمن حداك الوقت اليمن حداك الوقت في الدنيا وصدرك ذاك عليك بفزعة الذيبة اليمن الفضا ضاقي عليكم زود تبت تلقى المعزة والكرامة والنبى سباك اخصال باقي فينا مقيمة والله الباقي حقايق والحقايق تكشف اللي داخل الأعماق وانا اعبر لساني عن حقيقه داخل اعماقي ترى طيب العرب ما جابته من داخل الاسواق لو ان الطيب يشرى كان كل طب الاسواقي اللي سكت الكلام بدرب ما هو صح ما ينساك وانا والله مخشى في الحقيقه غير خلاقي وانا والله مخشى في الحقيقه غير خلاقي سلامتكم اصحاب السعاده والشيوخ ضيوفنا الكرام قصيدة شعرية للشاعر سلمان بن عويض الجعيد فليتفضل مشكورا مرحبا عند المقبول دربين اليمين عزوة من عزوة جعيد للطيب عمدة عندهم للضيف كرمة وما جوب سمين والوفا فيهم جبلة ولا فيهم ردة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله يمسيكم بالخير والله يحييكم عند من حياكم نبارك لفارس هذه الليلة أخي السامي بن سفر ونقول له كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير أستأذن الإخوة المنظمين وزملائي الشعار على الإطالة نحمد الله يا مليك يمن اللي خايف نحمد الله يا مليك يمن اللي خايف من بعد رب البرية خالق الإنساني ونحمد الله يا محمد يا وريث النايف ونحمد الله يا محمد يا ولد سلماني السفينة مبحرة ما همها اللي عايف والنتائج كل موها ترجح الميزاني الولا فينا على قول الخواجه لايف ثابت سيسان بنيه من على الجداني ومن نوا في دارنا خله علم زايف والله لتقصر يدينا تبعت الشيطاني ومن نوا في دارنا خله علم زايف والله لتقصر يدينا تبعت الشيطاني أبك حنا شاربين الموت شرب كاير ومن طمع فينا يعود مطمع خسراني قلتها وانا اجعيد من حدود الطايف والكلام انتاج فكري ولسان لساني سلامتك على وعد ليل السعد يجرني سلك الحرير على وعد ليل السعد يجرني سلك الحرير وانا على قول المثل الشيل هازع منكبي اما نوردها بحر ولا بلاش من الغدير تولمي اقلام خطي للفرايد واكتبي الليله المحفل علم
وعيون خلق الله تشير يلا عسى روح الجمال حظ دقني وش نبي الشعر له في داخلي بحر يهيج ويستثير والنادرة من ضبته شفي وغاية مطلبي وإن كان مالي بسقفه واسم مثل واسم البعير ولا بلاشي من معاميلي وكيفي وحطبي الشعر له في داخلي بحر يهيج ويستثير والنادرة من غبته شفي وغاية مطلبي وإن كان مالي بسقفه واسم مثل واسم البعير ولا بلاشي من معاميلي وكيفي وحطبي سلام تسليمة وفا مقدارها جزل وكبير سنة نبي نمشي بها سنة نبي من بعدها باسم الكريم اللي يله مد وفير سفر سفر رمز الوفا نبع العطاء عودو صبي يا مرحبا يا مرحبا ترحيب تم مقدارها جزل وكبير عد البحر ومع البحر عد الخليج اليعربي في حلة سيسانها جود وكرم ماله خشير والبن الأشقر والشحم والعود فيها مرتبي حلة مقابي سلوغة ريف الخوي ستر القطير الاد خاتم مزبن الفزعات مخلين الخبي قصر من قصور السعد ظله يقي من زمهرير مدحيلهم يرقى سما ما ضاع جهدي وتعبي في حلة سيسانها جود وكرم ماله خشير والبن الأشقر والشحم والعود فيها مرتبي حلة مقابي سلوغة ريف الخوي ستر القطير الاد خاتم مزبن الفزعات مخلين الخبي قصر من قصور السعد ظله يقي من زمهرير مدحيلهم يرقى سما ما ضاع جهدي وتعبي من عزوة فوق العدا شر وعذاب مستطير يا سمعة جعيد الوفا بالطيب علي ورقبي أمدح بني عمي فخر ومن دونهم سيفي شطير يا شمس يا شمس الردى عنهم تنحي وغربي مالك على منزالهم مشرق غني ولا فقير علي تعكز بالعصا واللي على القاعي حبي أمدح بني عمي فخر ومن دونهم سيفي شطير يا شمس يا شمس الردى عنهم تنحي وغربي مالك على منزالهم مشرق غني ولا فقير اللي تعكز بالعصا واللي على القاعي حبي وكل يله في لازمه وقفه ومده وتعبير ولا ينقص حقوق الرجال ألا مسفه أو غبي قلته وانا رادار فكري في مجاله يستدير وشارته من طيبها تقصد هل المجد الأبي والفارس اللي حط له في قمة العلياء مسير اللي يطيع لك القصيدة ما مدحته وش تبي والفارس اللي حط له في قمة العلياء مسير يلي يطيع لك القصيد أما مدحته وش تبي سامي سفر عز وسطر بحر الخطر لا جندير رمح حدب معدن ذهب مالي لقلت مكسبي رمز القصيد المعتبر عرف وعطى رايم بصير يا رمز القصيد المعتبر عرف وعطى رايم بصير ومن سطوته شرد الدرر تاتي على الطوع سربي مبروك له عد المطر وإعداد نفحات العبير يا قافلة جيش المديح اليوم سمي واشربي ما لظما في دارنا شبر طويل ولا قصير اللي مدح واللي مدح سيفين والذل هبي واختامها باسم الكريم سامي سفر عز وسطر بحر الخطر لا جنذير
رمح حدب معدن ذهب مالي لقلت ومكسبي رمز القصيدة المعتبر عرف وعطى رايم بصير ومن سطوته شرد الدرر تاتي على الطوع سربي مبروك له عد المطر وإعداد نفحات العبير يا قافلة جيش المديح اليوم سمي واشربي ما لظما في دارنا شبر طويل ولا قصير اللي مدح واللي مدح سيفين والذلي هبي واختامها باسم الكريم اللي يله مد وفير سفر سفر رمز الوفا نبع العطاء عود وصبي يا مرحبا في مرحبا يبدي بها صدق الضمير عند البحر ومع البحر عند الخليج يا عربي. أصحاب السعادة والشيوخ ضيوفنا الكرام قصيدة شعرية للشاعر سالم بن حمود الجعيد فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سعادة الشيخ عايض بن ساير الجعيد شيخ شمل قبيلة الجعدة سعادة الشيخ غويزي بن طلق الجعيد شيخ خامس الهضاب سعادة الشيخ فهد بن خلف الجعيد شيخ خامس القثاردة سعادة مشايخ قبيلة الجعدة أيها الحفل الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبارك لسعادة الشيخ سفر هذا الحفل الرائع وهذا الزواج الجميل في هذا الليل الطائفي البهيج ونبارك لعريس هذه الليلة ولا أجمل من أن ندعو له بدعوة حبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم بارك الله لهم وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. المشاركات كثيرة وشعراء القبيلة لم يقصروا وما شاركنا إلا تقدير بهذه المشاركة الرمزية وكما قيل خير الكلام ما قل ودل. بسم الله الرحمن رب الكون خلاق العباد والبسملة حق علينا في البداية نقولها والحمد لله دام نذكر ربنا هو خير زاد ما هو كلامي لكن الهادي أمرنا بقولها. صلوا عليه وسلموا صلوا عليه وسلموا وآله وأصحابه عداد ما لاح براق ما لاح برق وانتشى غيثه وهل ثعولها. والثانية تسمو بيوت الشعر في وقت الهداد أهد فكري للنوادر عادته ويطولها ما دام جامي قاف سامي بمتطي واسق الشداد ودور الصعبات أروضها وعندي حلولها. واسخر بيوت الشعر لين يزيل لي وقت الحصاد واحصد ثمرها بالمعاني السامية واحصد ثمرها بالمعاني السامية ومدلولها. والثالثة سلام يا رجال المصامخ والعناد يا لاد خاتم كاسبين المرجلة وزحولها. يا لابت المعروف ماضيها وحاضرها زناد يقدح شرار المرجلة والغالية محصولها. سلام من ربعي هل الوقفات لا نادى المناد عزوة ألاد محمد اللي تعرفون فعولها. سلام من ربعي هل الوقفات لا نادى المناد عزوة ألاد محمد اللي تعرفون فعولها. وخص منهم لابتي أهل المواقف والرشاد دويم عيوف اللي تشيل الكايدة وحمولها. ما عليكم زود. والرابعة مبروك يا سامي عسى ليلك يعاد. بالثانية والثالثة والرابعة والطولها هذه أحسن دعوة لك يا سامي. والرابعة مبروك يا سامي عسى ليلك يعاد. بالثانية والثالثة والرابعة والطولها يا الشاعر السامي عسى عمرك مديد وبازدياد ذرية مبروكة وتسعد بها وتنولها
نعم الولد نعم الأبو وافين، نعم نعم الولد نعم الأبو وافين، وزعتكم سداد يا أهل يا أهل مواقيف الوفاء في عرضها وفي طولها. وقبل الختام، الدعوة اللي واجبة وقت الهجات، احفظ حدود المملكة وجبالها وسهولها، واحفظ لنا واحفظ لنا الجيش المرابط في ميادين الجهاد. يا من سمعني أمنوا بالله وردوا قولها وسلامتكم. أصحاب السعادة والشيوخ، ضيوفنا الكرام، قصيدة شعرية للشاعر تركي بن عيضة الجعيد، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لفتني دعوة السامي وأنا ماني قريب الدار، لفتني دعوته وأنا على حدود السعودية، وزهمت وقلت يا هزاع يا هزاع المنسار، صلاة الفجر حانت خير من هذه ومن ذي، وصوت للعيال اللي توضوا والتووا بالنار، تدفوا في لهيب النار عن برد الشمالية، وقيم إن الصلاة وصل وقرأ الفاتحة بجهار، وإذا سلمت تلقى فوق شال النار برية، وإذا سلمت تلقى فوق شال النار برية، أخذ فنجال منها ثم شغل وعبر الأقطار، وعلم فايز وسالم ترى الوجهات غربية. واليوم إنا مسكنا الخط احذر لا تروح يسار، ترى هذا الطريق يوصلك للطائفة الحية، ولا تسأل علامك وش حصل يا صاحبي وش صار، هذا لازم بني عمي وانا ملزوم بالجية، هذا لازم بني عمي وانا ملزوم بالجية، هذا محفل ذوي خاتم ولا عن حفلهم معذار، أهل شقصان من ماضى الزمان وتحتمل هيا، وحنا لأجلهم نطوى الفيافي ونقطع المشوار، ولنا ميقاف في قصر السلام من مالة الفية، وحنا لأجلهم نطوى الفيافي ونقطع المشوار، ولنا ميقاف في قصر السلام من مالة الفية، وجينا مسلمين ونثني التسليم للحضار، ونبارك للعريس اللي مواقيفه بطولية، نبارك لك يا سامي وانت حر ومن نسل أحرار، نسل سفر ابن حسن وبليمن السخاوية، سفر والأمر ذكر عارفينه ما عليه انكار، خوي الجنب دايم كل وقفات الشهامية، وعسى ربي يتمم فرحتك يا الشاعر المغوار، ويجعل كل ليلة تمر بك يا خوي وردية، وصلاة الله على محمد عدد ما هلت الأمطار، وعدد جيش الوطن اللي مرابطها الجنوبية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب السعادة والشيوخ، ضيوفنا الكرام، كلمة للعريس بهذه المناسبة فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله مسيكم بالخير جميع، صلوا على النبي الربع. أول شيء أشكر الشيخ عايض ابن ساير ابن عنيبر، شيخ مشايخ قبيلة الجعدة، اللي شرفني وغمرني بحضوره، ومرحبا ومسهلا يا أبو سامي في محلك عند ربعك. وأشكر الشيخ فهد بن خلف الجعيد، شيخ قبيلة القثاردة من الجعدة، مرحبا يا أبو فيصل، تشريفك والله أنه وسام على صدري. وأشكر الشيخ غويزي بن طلق الجعيد، شيخ خامس الهضاب، اللي وجوده غير مستغرب عند ربعه. أشكر زملائي اللي حضروا من الطائف ومن مكة ومن الرياض ومن تبوك ومن جميع النواحي، وأشكر أخوياي وزملائي الشعار اللي غمروني بطيبهم، وأخوياي المنشدين، والله يبيض وجيهكم، ويعلم الله مهما سوانا لكم أننا مقصرين في حقكم، لكن أنتم وافين والعذر منا لكم. وأشكر جميع ربعي الهضاب وجميع ربعي الجعدة كلهم بدون استثناء، والله يحييكم وفي محلكم، وإن شاء الله حيل الله وقوته أن الله يقدرني على رد الجميل لكم كل أبوكم. واعذرونا والله أننا مقصرين في حقكم كلكم، لا شعراء محاورة ولا شعراء نظم ولا منشدين ولا زملاء ولا ربع ولا شيوخ، والعذر والسموحة منكم يا الربع كلهم. ولا أنسى والشكر الجزيل الربعي الخاصين ذوي مقبول اللي وقفوا
وقفة صادقة وغير مستغربة، وخوال أبوي الله يجمل حالهم وكلكم بدون قصور مرحبا ومسهلة، واعذرونا يا الربع والله أننا مقصرين في حقكم، وإن حقكم أكبر من كذا، وسلامتكم. أصحاب السعادة والشيوخ، هنالك هدايا سيتم تقديمها للعريس وهي كالتالي: أولاً، هدية مقدمة من منسوبي الخدمات الطبية لزميلهم العريس السامي الجعيد، عبارة عن درع تذكاري وطقم من العربية للعود، يقدمها نيابة عنهم سعيد بن ضيف الله الرقعان. هدية من الشيخ مهلان بن عبيد السميري، عبارة عن سيف مذهب، يقدمها نيابة عنه سلطان بن مهلان السميري. هدية من الشيخ مبارك بن مقعد بن عقيل العصيمي وأبنائه، عبارة عن سيف مذهب وشنطة طيب فاخرة من العربية للعود، يقدمها نيابة عنهم فهد بن بارك العصيمي. هدية مقدمة من الشاعر حزام بن منير الجعيد للعريس، وهي عبارة عن شنطة طيب من العربية للعود وبشت ملكي. هدية من الشاعر محمد بن معوض الجعيد إلى العريس، وهي عبارة عن بشت ملكي. هدية من الشاعر حامد بن حمدي النفيعي للعريس، وهي عبارة عن بشت ملكي. هدية من الأستاذ علي بن دابان الجعيد للعريس، وهي عبارة عن سيف. هدية من الحميدي السبيعي للعريس، عبارة عن سيف. هدية من سعد بن عايض الجعيد للعريس، عبارة عن جنبية. هدية من ضيف الله القثامي للعريس، عبارة عن شنطة عود. يتفضل الآن سعادة الشيخ سفر بن حسن الجعيد والشيخ عايض بن ساير بن عنيبر الجعيد بتسليم الهدايا لمن ساهم بإنجاح الحفل. هدية مقدمة من الشيخ سفر بن حسن الجعيد وأبنائه إلى سعادة شيخ الجعدة الشيخ عايض بن ساير بن عنيبر الجعيد. الشاعر الكبير عايض برجيلة. المنشد حاتم أبو رجيلة. الشاعر عبد الله بن صنهات الديابي. الشاعر عيد بن جابر الجعيد. الشاعر مطلق ابن مصلح الجعيد. الشاعر حزام بن منير الجعيد.
الشاعر محمد بن عبد الله الجعيد. الشاعر سلمان بن عويض الجعيد. الشاعر سالم بن حمود الجعيد. الشاعر حامد بن حمدي النفيعي. المنشد نايف بن هلال الجعيد. المنشد صافي بن هلال الذويبي. الأستاذ خالد الشهيب. الشاعر مطلق بن مصلح الجعيد. يتسلمها نيابة عنه نواف. الشاعر علي بن فلاح العضياني. يتسلمها نيابة عنه الأستاذ خالد الشهيب. الشاعر محمد بن معيوض الجعيد. المنشد رمح جعيد. الشاعر مشهور بن هلال الجعيد. الشاعر تركي بن عيض الجعيد. سامي كل هذه عشان اقفل البرشن. اما الان تكريم الاعلامي المتالق الاستاذ فهد بن محمد الجعيد على جهوده المخلصه معنا في المجال الاعلامي فليتفضل مشكورا. الآن تكريم لأخويانا وزملانا شعراء المحاورة الشاعر سامي بن عبد الله الجعيد راضي بن عتقان السلمي. هو والله أنه أخوي ما يحتاج من غلاك والله يا أبو نايف. والشاعر حمدان بن عليوي العصيمي. أقل شيء نقدمه لكم ترى. والشاعر عيضه الشلوي أخوي القدير. والشاعر فلحان المقاطي. والشاعر حبيب الزراقي. بقي شيء؟ بقي بشت؟ والشاعر محمد بن متروك السناني. استاهل ابو تركي. نيابة عن المشاركين بالحفل من شعراء ومنشدين والمؤسسات الإعلامية التي قامت بالتغطية الإعلامية، أتوجه بالشكر والعرفان لسعادة الشيخ سفر بن حسن الجعيد وأبنائه على هذا التكريم، والذي ليس بمستغرب عنهم، فهم أهل الوفاء ويستحقون منا الشكر والتقدير. وفي ختام هذا اللقاء يطيب لنا أن نتقدم بالشكر الجزيل لمن ساهم في إنجاح هذا الحفل المبارك ولمن بذل جهد على إتمامه. اللهم بارك لكلا الزوجين، اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. اللهم ارزقهم الذرية الصالحة
التي تقر بها الأعين، إنك على كل شيء قدير. وتقبلوا تحيات محدثكم فهد بن محمد الجعيد. أصحاب السعادة والشيوخ، ضيوفنا الكرام، نعرض لكم الآن 5 أوبريتات، وهي على النحو التالي: أوبريت بعنوان سلائل المجد من كلمات الشاعر الكبير حزام بن منير الجعيد، ومن آداء المنشد المتألق والصوت الشجي العذب نايف بن هلال الجعيد. الأوبريت الثاني بعنوان مزون الشعر من كلمات الشاعر الكبير عايض برجيلة، ومن آداء المنشد حاتم برجيلة. الأوبريت الثالث من كلمات الشاعر مطلق بن مصلح الجعيد، ومن آداء المنشد عطالله الهذلي. الأوبريت الرابع بعنوان سامي الأفعال من كلمات الشاعر علي بن فلاح العضياني عمهوج، ومن آداء المنشد صافي الذويبي. الأوبريت الخامس بعنوان الرفيق الشهم من كلمات وإهداء الشاعرين حزام بن منير الجعيد ومحمد بن معيوض الجعيد إلى زميلهم الشاعر السامي بن سفر الجعيد، ومن آداء المنشدين نايف بن هلال الجعيد والمنشد رمح جعيد. مرحبا ترحب يا أصحاب على لسان البخيل، مرحبا ترحبني فوح مسكو عنبارة، مرحبا وعداد ما خالت العين المخيل، عد من لباب مكة وطفو كبارة، مرحبا رحب مذاق وطعم سلسبيل، باسمي وباسم القبيلة مشايخ ومارا، باسمي وباسم القبيلة مشايخ ومارا. انت شافي وسط صدري من الفرحة مخيل، وحن رعاد القوافي وفرقة سرى، واستهل الفكر بالشعر غير عن الليالي ولا مثل مثيل، المعزة والسلطان والفرح في اخشارا، ليل تاريخ وسام وفخر واكبر دليل، اجتماع كبير الناس والله اكبر، في حفز سلايل المجد والسيف الصقيل، شايف بالطيب والنعم دايم يذكرى، الكرم والجود والجاه والخلق الفضيل والحجاج المسفل شجع أهل احتمال زند في خشم البتيل، وهيبت انتو بفعلتو ومواقف الزهرة، اسمي نومس وفعلني نومس كل جيل، سيرة يدري بها اللي كتب واللي قرى، أشهد ان ما خطا غير للرب الجليل، واسمي زلزل لياقيل سنجار وكرى، بنو تقلي من المدلة يوم الرحيل، محتكر سوق قبره من الوابي يسقي المسيل، ويا عسى فضل ربي نار المحشرة، الأصيل يعيش ويموت في دنيا أصيل، والكبر أبعد بفعل وباسم تفخرة، والنعم في بن عتيق المسمى والسليل، مكسب والنعم لا حل طاري وطرى، تستحق نعم يا بن حسن راح الجميل، من مشايخ من جبار من يا باعك في ساحة الحفل المهيل، تقدم واعلن الطول صوتي وجهارة، أعلن الترحيب للضيف بصوت الطويل، مرحبا باللي حضر من عواني وكسارة، مرحبا ترحيب يا أصحاب
السجل باسمي وباسم قلبي لا مشايخ ومرا. مرحبا والله يتجمم المشبر طويل صاحب صدر من الود والطيب انفرا. سامي الليل المراجل والطالع عميل خطوة بالطيب قدام ما ترجع ورا. عم قام ما لا الاعذار والصد سبيل وبسوق العذر وادري اني اعذرا. قوم قام من ورا حد سلوى والبقيل عندي اقرب من وصول جدة اليوم القرى. الف مبروك هلا يا سحاب الشعر هلوا هلا وهلين هلا يا مزونه قبل برقه ورعاده توجه من المنشا على ربعي الغالين في قصر السلام وسلم العلم لسياده يا سامي تراني في لزومك علي يمين لجي فالوعد والحر يوفي بميعاده بعد جاتني دعوتك يا معرب الجدين لها العين محراب ولها القلب سجاده. ألا يا سحاب الشعر هلوا هلا وهلين هلا يا مزونه قبل برقه ورعاده توجه من المنشا قصر السلام وسلم العلم لا سعادة يا سامي تراني في لزومك علي يمين لجف الوعد والحر يوفي بعد جاتني دعوتك يا معرب الجدين لها العين محراب ولها القلب سجادة. شعر هلو هلا وهلين هلا يا مزونه قبل برقه ورعده توجه من المنشا على ربعنا الغالين بقصر السلام وسلم العلم لسياده يا سامي تراني في لزومك علي يمين لجيف الوعد والحر يوفي بميعاده يا سامي تراني في لزومك علي يمين جيف الوعد والحر يوفي بميعاده بعد جاتنا دعوتك يا معرب الجدين لها العين محرب ولها القلب سجاده سلامي عليكم يا بني عمنا الوافين سلام يورد كل رجال ميراده يا لدى الجعيد اللي كما السيف ابو حدين نصابه ذهب والخير والشر فغماده يا لدى الجعيد عيدلك ما السيف ابو حدين نصابه ذهب والخير والشر في غماده يا لدى الجعيد الفعل الطيب نبينك وله ولا التاريخ والفعل نشاده يا لدى الجعيد انتم وحناكم الاخوين كسبنا على سلم العرب نعمه وزياده عتابه فعلهم منه صم الجبال تلين وكل القبائل فعلهم نار وقادة عتابه فعلهم منه صم الجبال تلين وكل القبائل فعلهم نار وقادة ترانا اهل السنة حماة الوطن والدين ولا هم من الحوثي وعفاش
بخمسين وينهج ولدنا منهج أباه وأجداده دخلنا الحديدة قبل هذا سنة بسين وفيصل زعيم الجيش يقدح من إسناده دخلنا الحديدة قبل هذا سنة بسنين وفيصل زعيم الجيش يقدح من إسناده ولا همنا بكره ولا همنا الحين وشرع الله اللي لمنا شعبه وقياده ترانا جنود الله يا خادم البيتين وطاعت ولي الأمر للمسلم عباده وطنا وطنا عندنا في سواد العين وسلمان قايدنا وحنا مع القادة وطنا وطنا عندنا في سواد العين وسلمان قايدنا وحنا مع القادة ختم القصيدة قولوا أمين ثم أمين عسى الله يبلغ جيشنا غاية مراده ختم القصيدة قولوا أمين ثم أمين عسى الله يبلغ جيشنا غاية مراده ختم القصيدة قولوا أمين ثم أمين عسى الله يبلغ جيشنا غاية مراده ختم القصيدة قولوا أمين ثم أمين عسى الله يبلغ جيشنا غاية مراده ألا يا سحاب الشعر هلو هلا وهلين هلا يا مزونه قبل برقه ورعاده توجه من المشاعل ربعنا الغالين بقصر السلام وسلم العلم الأسياد يا سامي تراني في لزومك علي يمين نجيف الوعد والحر يوفي بميعاده يا سامي تراني في لزومك علي يمين نجيف الوعد والحر يوفي بميعاده بعد جاتنا دعوتك يا معرب الجدين لها العين محرب ولها القلب سجادة سلامي عليكم يا بني عمنا الوافين سلام يورد كل رجال ميراده يا لدى الجعيد ليكم السيف بو حدين نصابه ذهب والخير والشر فغماده يا لدى الجعيد ليكم السيف بو حدين نصابه ذهب والخير والشر فغماده يا لدى الجعيد الفعل الطيب نبينا قوله ولا التاريخ والفعل نشاده يا لدى الجعيد انتم وحناكم الاخوين كسبنا على سلم العرب نعمه وزياده عتابه فعلهم منه صم الجبال تلين وكل القبائل فعلهم نار وقاده عتابه فعلهم منه صم الجبال تلين وكل القبائل فعلهم نار وقاده ترانا اهل السنه حماه الوطن والدين ولا هم من الحوثي وعفاشه واحفاده غزينا مع الفيصل سنه 51 وينهج ولدنا منهج اباه واجداده دخلنا الحديده قبل هذا سنه بسنين وفيصل زعيم الجيش يقدح من اسناده دخلنا الحديده قبل هذا سنه بسنين وفيصل زعيم الجيش يقدح من اسناده ولا همنا بكره ولا همنا الحين وشرع الله اللي لمنا شعبه وقياده ترانا جنود الله يا خادم البيتين وطاعت ولي الامر للمسلم عباده وطنا وطنا عندنا في سواد العين وسلمان قايدنا وحنا مع القاده وطنا وطنا عندنا في سواد العين وسلمان قايدنا وحنا مع القاده ختم القصيده قولوا امين ثم امين عسى الله يبلغ جيشنا غايه مراده ختم القصيده قولوا امين ثم امين عسى الله يبلغ جيشنا غايه مراده ختم القصيده قولوا امين ثم امين عسى الله يبلغ جيشنا غايه مراده ختم القصيده قولوا امين ثم امين عسى الله يبلغ جيشنا غايه مراده ألا يا هاجسي ما عاد فيها يا ما
بجز للبيوت اللي تجمني وغنيها هلا في حلة تنتظر الدخيل وتكرم الخطار على علم المراجل يا سفار والعز بانيها. قاسية ودانيها بعد حان الوعد بس يجي رجلي محسب المشوار أشارك في فرح ربي عسى ربي يهنيها. ألا يا هاجسي معادبي يا يمنع المدار بجز البيوت اللي تجمني وغنيها. أنا عارف كيف أنك تملك الدولار والدينار بنوك سويسرا والمتحد شغلك يضاهيها. ألا في حلة تنتظر الدخيل تكرم الخطار على علم المراجل يا سفر والعز بانيها. ترى ماي غريبة وانت من ربعم طوال اشبالي شحت يدين مدها تندي مانيها. هي على العود خاتم فعلهم يعرف بلا تكتر هضاب المجد والتاريخ معروفة بساميها. لهم وكالهم هيبة سوى تنسندي يقدح نار علوم ثابتة ومثبتة واليوم برويها. عدد ما غرد القمي عدد ما هلت الأمطار زفة ثانية لشبل سامي في معانيها. هذا سامي سفر والمجد يعرف طيب الأذكار يشيب القافي وفعول ترى والله محصيها. حسن لكبرة العجا وصار الجو فيه اقبار دروب المعرفة والعز بأنه ما سيمشيها. عطل يا عطل شيلة تعم اللي حضر في الحفل قاسية ودانيها بعد حان الوعد بس يجي رجلي محسب المشوار أشارك في فرح ربي عسى ربي يهنيها. ألا يا هاجسي معادبي يا يمنع المدار بجز البيوت اللي تجمني وغنيها. أنا عارف كيف أنك تملك الدولار والدينار بنوك سويسرا والمتحد شغلك يضاهيها. هلا في حلة تنتظر الدخيل وتكرم الخطار على علم المراجل يا سفر والعز بانيها. ترى ماي غريبة وانت من ربعم طوال اشبالي شحت يدين مدها تندي مانيها. هي على العود خاتم فعلهم يعرف بلا تكتر هضاب المجد والتاريخ معروفة بساميها. لهم وكالهم هيبة سوى تنسندي يقدح نار علوم ثابتة ومثبتة واليوم برويها. عدد ما غرد القمي عدد ما هلت الأمطار زفة ثانية لشبل سامي في معانيها. هذا سامي سفر والمجد يعرف طيب الأذكار يشيب القافي وفعول ترى والله محصيها. حسن لكبرة العجا وصار الجو فيه اقطار دروب المعرفة والعز بأنه ما سيمشيها. وختمها بذكر اللي خلق نوالي المقدار يقول الشاعر اللي قال كان النجوم يحميها. لاحب أرقى الشعر والفكرة سديدة مثل برق في الصدوق من الغمام. كل ما يمطر بالأفكار الفريدة الذوايق ترتوي منها الحيامي. الذوايق ترتوي منها الحيامي. لاح برق الشعر والفكرة سديدة مثل برق في الصدوق من الغمام. كل ما يمطر بالأفكار الفريدة الذوايق ترتوي منها الحيامي. الذوايق ترتوي منها الحيامي. ساقها التقدير لا
الوسام والسلوم اللي على صدره وسام العضيد اللي تجمل في عضيده الهدى قدري وما وفر احترام كالعيد اللي عسى ايامك مديده فالسعادة حافلة في كل عام فالسعادة حافلة في كل عام فالمواقف القديمة والجديدة في مقام العز عسى الله مقام اللي دعوتك واجب فالعقيدة فالعقيدة والسواير والنظام العقيدة والسواير والنظام ألف مبروك ألف مبروك الكعيدة فالكلام من البداية للختام تهنية والتهنية فرصة سعيدة أتشرف التهاني والسلام أتشرف التهاني والسلام لاحظ القشعر والفكرة سديدة مثل برق فالصدوق من الغمام كل ما يطر بالأفكار الفريدة الذوايق ترتوي منها الحيام الذوايق ترتوي منها الحيام ساقها التقدير نحو اللي يريده والوفا يشرق وينزح الظلام واضح المقصود في أبيات القصيدة سامية الأقوال والأفعال سام سامية الأقوال والأفعال سام نبعد النظرات والهجوى بعيدة من بعيد إلى الهجاوي والمرام الوفاء والطيب والنخوى رصيدة والسلوم اللي على صدره وسام والسلوم اللي على صدره وسام العضيد اللي تجمل في عضيدة الهدى قدري وموفر احترامي كالجعيد اللي عسى ايامك مديدة فالسعادة حافلة في كل عام فالسعادة حافلة في كل عام فالمواقف القديمة والجديدة في مقام العز عسى الله مقام فاللي دعوتك واجب فالعقيدة فالعقيدة والسواير والنظام العقيدة والسواير والنظام ألف مبروك ألف مبروك الكعيدة فالكلام من البداية للختام تهنية والتهنية فرصة سعيدة أتشرف التهاني الجمايل دين وثقل من كبار الجبال والجبال اهون على الرجل مرد الجميل والوفا فرج الخصلة من الزال الخصال خصلة ما تنبع الا من الرجل الاصيل وانت عدك يا ابن هادي من زحول الرجال استلم صوتي ترى ما معي غيرك عميل والله إن العذر ما له مكان ولا مجال ما يعذرنا مع سامي العذر الجزيل الرفيق الوافي الشهم مما ظل ليال الكريم الصادق الحصن والسيف الصقيل سالم وغانم يا ابو منير يا جزل الفعال والهواجس زندها يقدح بخشم الفتيل للحمولة الجائرة خلقة ظهور الجمال والكفو عن ماقفه لا يذل ولا يحيل ماقفي ما ينتظر شور ونقاش وجدال باحتميه وهاجسي فالطلب يسهل صهيل لجل ماقف وافي معرب جد وخوال يقتدى به للعلا وهو ما يبغى دليل لجل سامي بن سفر سمي نايف هلال وانشد الأبيات في حفل مزبان الدخيل بيض الله وجهه ونعم به في كل حال يا عسى عمره على طاعته المولى طويل ما قفه مشهود يشعيل شيال الثقال والجمل ما يشكي الحمل لو حمله ثقيل ما يليق في حفل سامي سوى نظم الجزال الجزيل تليق فيه الجزال في كل ليل من غلاها جر صوتي وطوح بالعقال وانضم الأبيات والعب على البحر الطويل وزهم الله لا يهينك فهد قرم العيال رمحنا والمنشد الفذ والصوت الجميل أبكسامي غالي وكل جزل له يقال أكبر من المدح والمدح في شخصه قليل درع جنبي للوفا والكرم مضرب مثال محزمي فالشدة هو لا يعرف المستحيل كاسب والنعم بالفعل ما هو كسب مال يوم يفنى المال طيب الكفو يبقى حصيل مرحبا في مرحبا عد همال الخيال الخيال اللي بروقه تقادحه في المخيل
رحبني سابق لضيف السعد صفر الدلال ضيفنا يكرم ويسلم له قدر جليل. نكرر شكرنا زملائنا اللي شاركونا على نجاح الحفل من شعراء ومنشدين وشيوخ وصفوف واللي كرمونا بحضورهم. أما الآن نترك المجال لأخويانا زملائنا شعراء المحاورة وصفوف المحاورة، تفضلون على طلوع المسرح. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا نوره مثل نور النهار في محل كان نوره مثل نور النهار. مرحبا ترحيب باسم القبيلة كلها، مرحبا ترحيب باسم القبيلة
السناني ما بقي له على الدنيا قرار السناني ما بقي له على الدنيا قرار السناني ما بقي له على الدعوى قرار والقضية في يدين صعيب نحلها البقابك وانت مالك على الطيب اعتذار والقبيلة قدمت واحد كفو الله كان راسك ما تسع وما عروس الكبار لا تفكر في مواضيع ما تصلى يا وسيع العرف شوف الزمن كيف استدار لين صارت بنت ابو زيد تكره خلاها والله اني يا سناني من طوال العمر الجبال السود ما نندرق في ظله القيامة قايمة ما مع الناس اختيار مري ما ندري متى ربنا يا ذا الهوى أدري إنك كفو ما يرى السرى والانتظار روح فكر في الطوابير كيف تزلها السيرة والانتظار
لا تقوله والعرب في البلد حطوا مزار يا مصلى الفرض كل الفرايض صلاها حول الطيار والطائر وسط المطار قل لناس ما تعرف القضية قل لها أصبح الإعلام هيا سريع الانتشار لا تفكر كيف رؤوس العرب يدخل لها تفكر كيف رؤوس العرب يدخل لها أصبح الإعلام هيا سريع الانتشار كيف رؤوس العرب يدخل لها يمكن الطيار طار يمكن الطيار طاري على الانتحار ما عطوها الناس لو ربع ما يبذل لها حلو كان الطيار طاري عليها الانتحار أصبح الإعلام يصعب عليها الاختيار السوالف مختلط دقها معجلها يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا هلا يا مرحبا ترحيب ما مثله ولا ترحيب يشابه رحب خون ورهب ضيفنا السعودية هلا يا مرحبا يشابه رحب خون ورهب نرحب باسم ولد جعيد حي الله رجال الطيب هلا يا مرحبا يا اهل المعرفه والشهاميه هلا يا مرحبا يا اهل المعرفه والشهاميه نرحب باسم ولد جعيد حي الله رجال الطيب
سلام الله سلام معتبر ما فيه شك وريب على سلم الرجال اللي مذاهبهم حقيقية عيد سوى ومهرجان مرتب ترتيب عسى ربي يبارك فيك وانت صافي النية تواجهنا على وضح النقا والذيب يا القذيب واظنك تعرف التاريخ ميلادي وهجرية تعال شوية شوية وروح شوية تعال شوية شوية وروح شوية شوية وبنعتك على ساعدني وانا ساعدك وتوجد تعال شوية شوية وروح شوية شوية يا بنعتك على ساعدني وانا لو ان الذيب الاسحم لا سارى قدمه جبل وشعيب يا بيطري على باله ذياب وسط محميه يا عايض كيف حالك بعد ما راسك كساها الشيب ترى الغلطة عليك مسجلة 200 في المية عليك مسجلة 200 في المية يا عايض كيف حالك بعد ما راسك كساها الشيب أنا أدري عنك شاعر وأدري أنك ما تعرف الغيب ودورات الليالي تجمع الحسنات والسيئة يا زين الشيب في وقته واكيد الشيب ما هو عيب اكيد
ترى مشوارنا بين البيت واليمانية ترى مشوارنا بين البيت واليمانية يا زين الشيب في وقت والشيب ما هو ترى مشوارنا بين البيت واليمانية يا زين الشيب لا وانا لادمي ما يبتلش بالفك والتركيب صانع له معجزة في كل صبح وكل عصرية ثبت اطمع قبايل في زمان البطش والتخريب وقدمك يا العتيب حد سيف وحد شبرية وقدمك يا العتيب حد سيف وحد شبرية